لكم مرة وما تفهموك الموقف اللي أنا فيه. تفرق معاك في ايه بقى؟ أفهم ولا ما أفهمش يعني هتفرق في ايه مش فاهم؟ أنت دلوقتي ست متجوزة. يعني حتى لو أشوفك في خيالي زي الأول أشوفك في حضن راجل غيري. ليه يا لولو؟ ده أنا حبيتك بجد. ده أنا أول مرة في حياتي أحب بجد. وأنا ما كنتش بضحك عليك. أنا كمان حبيتك بجد. حبيتيني إزاي بقى؟ حبيتيني ازاي وانتي قلبك اصلا ما كانش معاكي؟ شكلك كده كنتي معتبراها حكايه ومغامره تضحكي بيها مع العيال اللهبه اللي كان بيجري وراكي. بس والله العظيم العيل ده انتي كنتي بالنسبه له بالدنيا وما فيها. انا كانت بصيتك ليا بس بتعيشني يا لولو. دلوقتي انا بموت الف مره وانا ببص لك. وانا كمان بموت. افهم بقى انا ما فيش حاجه بايدي. والله العظيم وحياة أمي ما كنتش أعرف إن طارق ممكن يردني. كنت النفس اللي أنا بتنفسه في وسط القرف والهم اللي أنا فيه. أنا دلوقتي بشتغل عشان مجدي ما يقعدش يقطم فيا وخلاص. بقيت أحس إني كدابة. بضحك في وش الناس وأنا جوايا مش طايقة نفسي. أنا معاك كنت حرة. مربوطة من ايدي ورجلي. عايزة اخد خطوة لحياتك بس مش عارفة. لساني عايز يقولك وحشتني بس مش هينفع. يعني ساعتها بقى ست خاينة لجوزها. سامحني. مش عارف اسامحك. يا ريتك كنت قتلتيني يا لولو. والله كان هيبقى اهون بكتير. بس انا دلوقتي مش هعرف احب. تيجي خدتي كل الحب اللي حلتي ومشيتي. ومين قالك اني مشيت بمزاجي او كنت عايزه امشي اصلا؟ انت اكتر حد في الدنيا انا ارتحت معاه. وانت اكتر حد تعبني. كنت شاطر. مش عارف انساكي. مش عارف. وانت جيتي ليه يا لولو؟ جيتي ليه؟ عشان حاسه بالذنب؟ برضه كل اللي فارق معاكي نفسك ومش شايفاني. لا. جيت عشان كنت عايزه اشوفك. جيت عشان وحشتك. مش وحشتك ليه؟ بتحسسك ان انت ست خاينه لجوزك. جيتي ليه بقى؟ كده عشان تعذبينا؟ ما عملتش أي حاجة في حياتي غير إن أنا حبيتك. أنت اللي دمرتينا يا لولو. بصي اعتبريها حكاية وعدت ونسيها. افتكريني بقى بعد سنين. افتكري الميكانيكي اللي كان بيجري وراكي. احكي حكايتنا في البرامج. بس وأنت بتحكي ما تنسيش تقولي لهم إن أنا بقيت عايش ميت. بجد انا مش كده. انا مش عارف انت مين. انا بقيت اشوفك حبيبتي. انا مش هعرف اشوفك تاني ولا اكلمك وانت على ذمه راجل. اهلي ما ربونيش على كده ولا انا ربيت نفسي على كده. انا مش هعرف اشوفك. جوزك ونسيني. بس انا عايزك تعرفي ان انا عمري ما انساكي. اشترك دلوقتي واتفرج على كل اللي نفسك فيه. واتش ما تخليش حاجة تفوتك.